وأزمات ما كتنتهيش، ولكن الحمد لله بلادنا هو كيعيش فهاد الظروف، ولكن بلادنا كتشهد استقرار ومسيرة تنموية حقيقية بفضل الرؤية الملكية المتبصرة ودبلوماسية صاحب الجلالة الحكيمة. الرؤية، هاد الرؤية الملكية يجب مواكبتها بحكومة قوية وأغلبية منسجمة ومتماسكة، وهذا ما نشتغل عليه، وهذا علاش أنا كنقول للسادة الوزراء والسادة المناضلين والسيدات الوزراء والسيدات والسيد رئيس مجلس النواب اللي حاضر معنا يعني في هاد الاجتماع، أنه الصبر الصبر الصبر، احنا اللي عندنا القيادة ديال هاد الحكومة، احنا اللي عندنا المسؤولية باش نمشيو بهاد البرامج حتى لآخر الوقت،